السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نخدمو ليكزيرسيس ديال سيري كرونولوجيك. ليكزيرسيس اللي عطينا فيه جوج ديال لي فاريابل. الفاريابل الاول سميتو ايكغيك تي، والفاريابل الثاني هو اكس تي. ايكغيك تي هي لي فونت، اكس تي هما لي ديبونس بيبليسيتير. فوالا دونك نبداو لي كيسيون. دونك برومييرمون عطينا هاد لي فالور هادو، يعني لا فالور ديال ايكغيك تي وديال اكس تي pour chaque période. عطينا من 2017 حتى ل 2019 وكل عام مقسمينو على 3. دونك نقدروا نقولوا هنايا عندي كوادريمستر الاول والثاني والثالث. دونك 2017 تي 1 تي 2 تي 3، عاوتاني 2018 تي 1 تي 2 تي 3، و 2019 تي 1 تي 2 تي 3. دونك داك الطابلو اللي هو اوريزونتال حنا نقدروا نرجعوه فيرتيكال. دونك هنا نقدروا نزيدوا واحد الخانه اللي نسميوها تي. دونك عندي لي بيريود ديالي هما تي. فوالا دونك كيساوي دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية وتسعود. فوالا دونك بالنسبة لي فالور ديال إيكغيك تي، دونك إيكغيك تي دونك ندير هنايا إكس تي وندير هنا إيكغيك تي. إكس تي لي فالور ديالها 3.2 3.2 4.8 و 5.1 6.7 7 و 7.1 و 6.8 و 6.1 و 16.1. فوالا بالنسبة لإيكغيك تي اللي هي لي فونت، دونك هنايا إيكغيك تي قال البروف لي دوني بلي راه هي لي فونت ألوغ كو إكس تي هما لي ديبونس بيبليسيتير. فوالا بالنسبة لإيكغيك تي عندي 12 فوالا 27 37 72. دونك حنا نخدمو هاد ليكزيرسيس هذا نخدموه مانيوالمون وفي نفس الوقت نخدموه بالكالكول. يعني لا ميثود كيفاش نخدم بالكالكول بالزربه باش نحسب دوك لي بارامتر، حيتاش بروف تيقول لك باغ اكزومبل دير لي ليستيماسيون ديال y اون فونكسيون دو x، يعني y كتساوي ax بلس b، وخصك تحسب a وخصك تحسب b. فوالا دونك 72 102 102 123 137 187 و فينالمون عندي 252.2. مزيان. دونك بالنسبه للكيسيون الاول قالك سوا لا غولاسيون لينيير. دونك عطانا لا غولاسيون لينيير وقالك بلي شوف راه y تي كتساوي، نسيت نغلط ستيلو. فوالا دونك قالك بلي y تي كتساوي هي b بلس a مضروبه في x تي. مزيان. اي دونك هنايا راه هاد لا كيسيون هادي اللي قالك حسب ليا لا كيسيون الاولى قالك حسب ليا شحال كتساوي اللي هي لا بونت، ليستيماسيون ديال لا بونت، وحسب ليا بي اللي هي لوردينال لوريجين شحال كتساوي. دونك هادي ما عندهاش شي علاقه بلي سيري كرونولوجيك، حيت هنا كنهضروا غير على لي سيري دوبل، يعني لا غولاسيون اونتر y et x. ما كنهضروش باغ اكزومبل على y اون فونكسيون دو طون او لا x اون فونكسيون دو طون، y و x. صافي مزيان. دونك هنا حنا عارفين بلي في هاد لو كا هادي كنستخدموا لا ميثود ديال موانتر كاري اوردينير. هاد لا ميثود اللي كتقول بلي ليستيماسيون ديال لا بونت كيساوي هو الكوفاريونس. دونك انا عندي جوج ديال لي فاريابل اللي هما x و y. دونك لا كوفاريونس ديال x y sur لا فاريونس دو x، والكوفاريونس ديال x y هي لا سوم ديال xt moins x bar yt moins y bar sur grand T. دونك هادي t هادي لو نومبر توتال دوبسيرفاسيون او لو نومبر توتال دو بيريود. باغ اكزومبل هنا شحال عندي من اوبسيرفاسيون، شحال عندي من فالور ديال x، شحال عندي من فالور ديال y. عندي 9 ديال لي فالور. دونك سي لو نومبر توتال دوبسيرفاسيون او لو نومبر توتال دو بيريود. شحال عندنا من بيريود؟ عندي 9 بيريود، الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه اكسيتيرا. دونك هادي لا غولاسيون ديال لا كوفاريونس اللي كتساوي هي لا سوم ديال x t moins x bar y t moins y bar على grand T. لا فاريونس ديال x شنو كتساوي؟ هي لا سوم ديال x t moins x bar au carré sur grand T. قلنا هنا تقدر تمشي ليا t مع t، دونك يولي عندي لا غولاسيون ديالي بحال هكا، لا سوم ديال اش ديال فوالا دونك لا سوم ديال x t moins x bar y t moins y bar sur لا سوم ديال اش ديال x t moins x bar اوكي. قلنا هنا نقدروا نشروهم. دونك الا نشرنا غادي تعطينا لا سوم ديال اش ديال
xt yt moins n اولا سوا ندير ان سوا ندير الاخر ندير غران تي دونك ماشي مشكل دونك في هذا لو كا حيت حنا خدامين بلي بيريود دونك عندنا لي زوبسيرفاسيون اون فونكسيون دو طون دونك ندير فوالا ندير تي غران تي دونك نمحي هادي هنايا فوالا دونك غران تي اللي هي النومبر توتال دوبسيرفاسيون فهي اكس بار في y بار عاوتاني التحتانية شناهي سي لا سوم ديال اكس تي او كاري موان تي اكس بار او كاري دابا هنا اللي جينا نشوفو شنو ناقصنا دونك برومييرمون خصني نحسب دونك دابا كنهضر انا مانيويلمون دونك خصني نحسب لا سوم ديال اكس تي y تي ياك وخصني نحسب عاوتاني لا سوم ديال اكس تي او كاري حيتاش ما عنديش وخصني نحسب اكس بار وخصني نحسب y بار دونك بالنسبه لاكس بار وبالنسبه ل y بار شنو كيساوي اكس بار شناهي سي لا سوم ديال اكس تي سور غران تي دونك كنجي هنا وكنحسب التوتال ديال هاد اكس تي اللي هي 3.2 زائد 4.8 زائد 5.1 اكسيتيرا وكنشد داك لا سوم كنقسمو على تي اللي كتساوي شحال كتساوي 9 دونك لا ميم شوز بالنسبه ل y بار دونك y بار شناهي سي لا سوم ديال y تي سور غران تي دونك غادي نجمع عاوتاني لا سوم ديال y تي وغادي نشد داك لا سوم وغادي نقسمو على غران تي اللي هي النومبر توتال دوبسيرفاسيون وغادي يعطيني لا موين ديال y بار دونك هنا درت انا الطابلو بحال هكا فيرتيكالمون باش يعاونني في الحساب باش نحسب ديك لا سوم ديال اكس تي y تي ولا سوم ديال اكس تي او كاري دونك هنا مانيوالمون انا باغ اكزومبل شنو خصني ندير خصني نزيد واحد الخانه هنايا دونك نزيد جوج خانات بالحق فوالا جوج خانات بحال هكا فوالا دونك في هاد الخانه الاولى غادي ندير باغ اكزومبل اكس تي y تي والخانه الثانيه شنو خصني لا سوم ديال اكس تي او كاري دونك غادي ندير اكس تي او كاري دونك هنا اكس تي y تي غنبقى غادي بحال هكا اكس تي في y تي دونك اكس 1 في y 1 3.2 مضروبه في 12 عاوتاني بالنسبه لافالور الثانيه 4.8 مضروبه في 27 عاوتاني 5.1 مضروبه في 37 عاوتاني 6.7 مضروبه في 72 ولكن انا شنو كيهمني ما كيهمونيش هاد لي فالور اللي كاينين هنا زعما ماشي ما كيهمونيش ولكن شنو لا فالور اللي كناخذ لا سوم هاد لا سوم اللي كيخرج ليا في الاخر اللي كيخرج ليا هنايا فوالا دونك هاد لا سوم اللي كيخرج ليا هنا هو اللي كنحطو هنايا في هاد لا ريلاسيون باش كنبغي نحسب اللي هي ليستيماسيون ديال لا بونط صافي مزيان ولكن بارفوا البروف تيجي وتيعطيك نيشان الكوفاريونس ديال اكس ايكغيك وتيعطيك لا فاريونس ديال اكس في لي دوني اي دونك هنايا ما تحتاجش انك ديكورتيكي ديك لا ريلاسيون ولكن تحسب نيشان بهاد الكوفاريونس على الفاريونس دونك في هاد لو كا البروف ما عطيناش الكوفاريونس ما عطيناش لا فاريونس دونك حنا اللي خاصنا نحسبوه صافي مزيان دونك كنديرو اكس تي y تي انا شنو كيهمني هو هاد لا سوم هاد دونك هاد لا سوم ديجا انا عندي هنا في الكالكول فوالا دونك لا سوم ديال اكس تي y تي كيساوي هو 8559.12 دونك فوالا دونك هذا هو اللي تيهمني عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه ل اكس تي او كاري دونك هنا اكس تي او كاري سي 3.2 او كاري 4.8 او كاري 5.1 او كاري وانا غادي وشنو كيهمني عاوتاني كيهمني هاد الطوطال هذا اللي غادي يخرج ليا هنا دونك بالنسبه لا سوم ديال اكس تي او كاري غادي تخرج لكم هي فوالا دونك 546.25 بالنسبه قلنا اكس بار y بار دونك انا غادي ندير لا سوم ديال اكس دونك بالنسبه لا سوم ديال اكس كيساوي هو فوالا تيساوي 62.9 وبالنسبه لا سوم ديال y كيساوي هو فوالا سوم ديال y دونك 949.2 دونك هنا خصني نحسب لا موين ديال اكس دونك عندي هنايا اكس بار هي شحال هي 62.1.9 سور غران تي اللي هي 9 دونك نشوف شحال غتعطيني لا ميم شوز بالنسبه ل y بار اللي كتساوي هي 949.2 مقسوم على 9 ونشوف شحال غتعطيني دونك بالنسبه للموين ديال اكس غادي تخرج هي فوالا الموين ديال اكس هي 6.9888888 اكسيتيرا وبالنسبه للموين ديال y بار دونك عندك 949.2
و49.2 مقسوم على 2. فوالا دونك هي 105.4666667. دونك بالنسبه لكيو سي ام سي ميو انني ناخذ هاد لي فالور. المهم بالنسبه للكالكول راه كتعطيك لا فالور نيشان، مي اوكاو يعني كان شي واحد يعني باغي يخدم مانيوالمون باش يفهم، دونك سي ميو انك تاخذ لي فالور كاملين اللي ورا الفاصله باش يخرج لك مضبوط، فهمتي؟ حيت راه غير سي جوست غير الا نقصتي هنايا هاد 6 راه غادي من بعد غادي يعطيك واحد لا ديفيرونس كبيره ما بين لا فغي فالور ديال شحال خصها تساوي ديك لا فالور اللي خرجت لك. علاش؟ حيت ما خديتيش كاع دوك لي نومبر اللي ورا الفاصله. صافي مزيان. دونك دابا هنا غادي نعوض. دونك اشنا هو كيساوي هو لا سوم ديال اكس تي y تي اللي هي 8500 و 59.12 8559.12 غنقسم منها كغون تي اللي هي النومبر توتال دوبسيرفاسيون اللي هي 9 غادي نضربوها فاش في اكس بار اللي كيساوي هو 6.99 دونك حيت عندنا بزاف ديال التمنياوات نضربوها فاش في y بار اللي هي نديرو 105.h فوالا فاصله 47 فوالا دونك ماجوري غنقسموها على اش على لا سوم ديال اكس تي او كاري اللي هي شحال 546.25 دونك على 546.25 ناقص عاوتاني كغون تي اللي هي 9 غنضربوها فاش في اكس بار او كاري اللي هي 6.99 او كاري. اي دونك هنايا نشوفو لا بونط شحال يخرج لينا. دونك هنا لا بونط هو فوالا دونك 18.05 18.05 جوج 3 8 3 اكسيتيرا. دونك بالنسبه للريبونس الصحيحه اللي كاينه في الكيو سي ام هي شحال؟ هي دونك عطينا 18.05 دونك هي بي. دونك لا ريبونس كوريكت هي بي. هذه بالنسبه لا بونط مزيان. الوغ بالنسبه لوردوني لوريجين، دونك لوردوني لوريجين فين هو؟ راه هو هذا بي هو لوردوني لوريجين. دونك هاد لوردوني لوريجين سامبل فاسيل. دونك بي كتساوي شنو هي y بار ناقص ا اكس بار. وشحال هي y بار؟ y بار هي 105.447 دونك هنا غير باش نماجوري ناقص شحال خرجت لنا 18. دونك هنا قلت لكم سي ميو انك تاخذ لي فالور كاملين، ولكن الا كان عندك مثلا كيو سي ام دونك ماشي مشكل، راه الكالكول كتعطيك كلشي. دونك 5 2 3 اكسيتيرا مضروبه فيهاش في اكس بار اللي هي شحال؟ هي 6.99. دونك هنا لوردوني لوريجين غادي تخرج لنا هي فوالا دونك ناقص 20. دونك لا فالور هي ناقص 20.69 فوالا ناقص 20.69 فوالا دونك هادي هي لوردوني لوريجين. بالنسبه للميثود ديال الكالكولاتريس دونك كاين واحد الفيديو واحد اخر دونك فيه الميثود ديال الكالكول كيفاش ندير هاد ليستيماسيون ديال هاد لي بارامتر ا اي بي. بالنسبه لهنا في لي ريبونس كاينه ناقص 20.74 دونك تقريبا راه قريبه لناقص 20.69 غير يقدر يكون لا ديفيرونس في لي دوني في لي فيرغول ديال لي دوني كنظن على ما اظن. دونك هنا 105.47 ناقص 18.05 نضربها فيهاش في اكس بار اللي هي 6.99 فوالا دونك ناقص 20.69 دونك فوالا ديال لا فالور اللي خرجت. دونك هادي بالنسبه لبي. الوغ بالنسبه للكوفيسيون دو كوريلاسيون، كوفيسيون دو كوريلاسيون شنو هي لا ريلاسيون ديالو؟ الكوفيسيون دو كوريلاسيون كنرمزو ليه بار اولا كوريلاسيون بحال هكا كوريلاسيون ار. دونك الكوفيسيون دو كوريلاسيون ما بين اكس وما بين y كيساوي هو الكوفاريونس ديال اكس y sur l'écart type de x مضروبه في l'écart type ديال اش ديال y. دونك هاد الكوفيسيون دو كوريلاسيون كتعطيه لك الكالكول نيشان اوتوماتيكمون. دونك انت باغ اكزومبل عندك كيو سي ام دونك في ليكزامان ما غاديش تبقى تحمق راسك تبقى تحسب هادشي مانيوالمون، غادي تشد الكالكول ديالك راه كاين ان فيديو من قبل غادي تشوف لا ميثود ديال الكالكول كتعطيك هاد ا وكتعطيك هاد بي وفي نفس الوقت كتعطيك حتى الكوفيسيون دو كوريلاسيون. خصك غير ترد بالك لواحد الحاجه هي ان في الكالكولاتريس هادو مقلوبين هي بي و بي هي صافي مزيان. دونك دابا حنا كنشوفو غير مانيوالمون كيفاش نديرو نحسبوه. دونك بالنسبه للكوفاريونس راه ديجا كنعرفو الغولاسيون ديالو فوالا السوم ديال اش ديال اكس تي موان اكس بار y t موان y بار sur grand T
بالنسبة l'écart type ديال x شنو هو؟ سي لا racine ديال la variance de x. وشنو هو la variance ديال x؟ هو la somme ديال xt moins x bar au carré sur grand T, ياك؟ و la variance l'écart type ديال y شنو هو؟ سي la racine, c'est la somme ديال yt moins y bar au carré sur grand T. Et donc فاش كيكون عندي par exemple الجذر ديال a مضروب في الجذر ديال b، دونك ماشي مشكل واخا ندير الجذر ديال a fois b، دونك انا لا ميم شوز. دونك الا درتها هنايا شنو غادي يولي عندي؟ يبقى انا كنمونطري لكم غير لا غولاسيون صافي. اما بالنسبه في ليكزامان غادي تخدموا بكالكولاتريس. دونك هنا لا سوم ديال xt moins x bar yt moins y bar sur grand T. هنايا غادي نديرو واحد الجذر واحد لاغاسين كبير وغادي ندخلو ليه لا سوم ديال xt moins x bar y لا بلاتي لا سوم عاوتاني فوا لا سوم ديال yt moins y bar au carré. دونك هنا au carré نسيتها مقسومة على اش؟ على تي او كاري. دونك هاد تي او كاري هي داخله للجذر. دونك الا كان عندي باغ اكزومبل الجذر ديال ا على الجذر ديال بي راه هي الجذر ديال ا على الجذر ديال بي. دونك هادو نقدروا نفرقوهم. الا فرقنا الجذر ديال تي او كاري، دونك الجذر ديال تي او كاري راه هي نورمالمون هي لا فالور ابسولو ديال تي، ولكن لو طون عندنا راه تيكون بوزيتيف. دونك هنا راه تتساوي تي هي تي فوالا. دونك هي هاديك. دونك تي كرون تي ندير كرون تي هنايا فوالا كرون تي. اي دونك انا شنو غادي يولي عندي؟ يولي عندي لا سوم ديال اكس تي موان اكس بار كريك تي موان كريك بار سور تي. علاش؟ على لا راسين ماشي على لا راسين ديال لا سوم ديال اكس تي موان اكس بار او كاري لا سوم ديال y تي موان y بار او كاري سور تي. دونك انا شفية تي مع تي وتبقى ليا لا غولاسيون لتحت. وهنا لا ميم شوز. هاد لا غولاسيون يمكن ليا نشرها كيف ما نشرناها قبيله، عاوتاني هادي حتى هي يمكن ليا نشرها بوحديتها، وهادي حتى هي نشرها حتى هي بوحديتها. هادي شنو غتساوي؟ غتساوي ليا هي لا سوم ديال اكس تي او كاري موان كرون تي اكس بار او كاري، وهادي لا ميم شوز اللي هي لا سوم ديال y تي او كاري موان تي y بار او كاري. صافي مزيان. دونك هنا بالنسبه لهاد ليكزام هذا، بالنسبه لهاد ليكزارسيس في هاد ليكزام، راه سي ميو انك تخدم بالكالكولاتريس نيشان. غتدخل لي دوني ديالك ديك فونكسيون ديال ستات، كتدخل لي دوني ديالك ديال اكس وديال ايكغيك، وهي كتعطيك نيشان لا فالور ديال ا شحال كيساوي وديال بي شحال كيساوي، ولو كوفيسيون دو كوريلاسيون تا هو شحال كيساوي. صافي مزيان. دونك هادي بالنسبه لهاد لابارتي. هاد لابارتي لحد الان بروف ما ذكرش فيها، ما هضرش على لي سيري كرونولوجيك. دابا عاد ندخلو لي سيري كرونولوجيك.